مقابله بالنسبة لنا احنا اكثر هو مقابله حفلة رياضية اسمه باش l'inauguration معلمه بحال هذه. Nous en avons besoin، مازال خصنا مازال ملاعب بحال هذه، وهذا بادره طيبة ملي ولاو هذه المنشاة هذاك. اللي غاد شوية يقلق هو انه ما غادي تستغلش، لان فلوس كثيرة تحطات هنا ما غادي تستغلش، لان معلمه بحال هذه وما تكونش فريق كبير في طنجه اللي ملؤوا كل اسبوع ولا كل على الاقل كل 15 يوم، فغادي يبقى مهمول. فيعني الا ما جاش l'équipe nationale une ولا deux fois par an ما غادي يكونش فيه المدخول، فغادي يكون صعيب. ثانيا لاننا خصنا نحافظوا عليه، لان هذا مديور لمن؟ مديور لهذاك ال supporters وهذوك المتفرجين les spectateurs اللي غادي يجيو باش يرتاح، يكون بارك مزيان ويجي مع وليداته ويجي مع عائلته، وكاين مرافق اللي يمشي ليها واسمو. حنا بدينا كل خطره بحال دابا هذا الماتش، le seul inconvénient اللي كان هو هذاك كل دخل حبس الماتش، دخل حبس الماتش. C'est pas لا c'est pas normal، c'est pas normal. Il faut que ça s'arrête، il faut que ça s'arrête. يكونوا des sanctions اللي تخطاو، mais il faut que ça s'arrête، sinon ça va pas s'arrêter. بالنسبة لينا حنا c'est un match beaucoup plus de préparation. انا اللي كيهمنا اكثر هو الماتش ديال نهار السبت، donc الماتش ديال السبت هو اللي كيهمنا اكثر. ف c'est pour ça que vous avez vu un remaniement ديال l'effectif. كل واحد حسبنا عليه شحال خصو يلعب، اللي ما لعبش بزاف لعب 60 دقيقه، اللي عنده الماتشات ما فاتش 30 minutes ولا 35 minutes، donc on fait rouler tout le monde. عطينا الفرصة لبعض des jeunes ديال les espoirs اللي دخلوا لعبوا، c'est une bonne occasion pour. هذا هو الهدف، واللي كنت تخوف منه هو تكون اعطاب. الحمد لله ما كاين لا اعطاب لا والو، باش نتهيئوا المقابلة ديال السبت. عندنا des priorités، les priorités c'est ال championnat، ال Champions League، وجايين بجوجهم السبت، غنلعبوا السبت وغنلعبوا السبت، donc متابعين. كنا كنتخوف من الاعطاب ولا، فالحمد لله ما كانوش اعطاب.